كان بده يجي ويفصني. طيب. دين. شوف شلون عم تضربه بابا مشان يمشي. على اسمع. ايش هذا؟ أنا هذا خشب. لا. إيه، لا تحط ايدك هون لانه دهنينه بابا للزيت. لا تحطه، لا تحطه هنيك، لزقت ايديك شوي. هذا شو بابا؟ هذا اها، هو هذا. Има 15 минути да свърши момиченцето. След 15 минути. Да. Ако искате да се разходите, там има камили да ги видите, да ги снимате. يلا تعال. Я. يلا. سؤال، سؤال بابا. Не, не, не. سؤال بابا. عمي رادي، انت ما سمعت شو قال؟ لا. قال قال بدك تستنى ربع ساعة لتخلص البنت، هي عم تركب على الحصان ليجي دورها. شو؟ حصانات هنيك، احصني. حصني، اثنين حصني. حصانين. حصانين. هنيك، هنيك في لك قديش في عصافير رادي؟ Казва се ято. Това куче толкова много ме намръщи. Аз си викам, що съм се обула тия затворени обувки, да боляха на краката и влезе в ято. احملك. ريحة مو حلوة. Така е, като искаш кончета. Така. هلا وين بدنا نروح نشوف الجمال؟ نمشي هون فيه فوق الجمال، تعال. لكن تعال نشوف الجمال. يا رب. تعال هون. هون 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 بابا في حصنة وجمال، تعال نحن نروح نشوف هذيك الجمال. تعال. الجمال. الجمال. الجمال بابا في هون. ايه. انا قاعد الجمال. يلا روح هيك، روح هيك. وين نروح هيك؟ تعال من هون عشان نشوف الجمل. الجمال. كيف الجمال؟ Е, виж колко са много. Много. Да, ама не ходи много. تعال هون، تعال هون، تعال هون. شو بياكل؟ إيه، تعال عم ياكلوا اكل، تعال نشوفهم شو عم ياكلوا. Където возиха в едното в Крумовград с камиона. كمان بيعضوا بابا كمان. بيعضوا، ايه تعال هون، تعال هون. بيعضوا. لانه بياكلوا. تعالوا ياكلوا هون. هدول جمال. كتير. كتير جمال. ايه صورة نانا. انت بدك تصورهم يلا. ايه. هي شغال الكاميرا بابا، شغالة. شغالين بابا، لا تكبس هنيك لانه هدول هي عم صور فيلم، ما عم صور صور. Виж, Ради, виж как се радват. لا تروحي عندهم بابا كثير. لا تعال. اوبا. ما بدي، ما بدي. إيه، خليك واقف هون تطلع عليهم.